كابتن عدنان، اعزائي المشاهدين، معي عريس اللقاء النهارده محمد حمص. محمد حمص اداء راقي، احرزت هدف اللقاء، احسن لاعب في المباراه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله يعني اهم حاجه اللي احنا كان هدفنا اللي احنا نكسب. احنا لعبنا مباراه البرازيل، ادينا اداء كويس جدا لكن خسرنا المباراه، فكان هدفنا النهارده الحمد لله ان احنا يعني نكسب، والحمد لله ربنا كرمنا، ده توفيق من عند ربنا سبحانه وتعالى، وده يعني تعب كل الناس يعني في الحمد لله. يمكن دي اول مباراه رسميه محمد حمص بيشارك فيها من البدايه، اداء راقي. كابتن حسن شحاته قال لك ايه قبل المباراه دي، خاصه انها مباراه كبيره مع المنتخب الايطالي؟ يعني احنا كان التعليمات النهارده احنا بالنسبه لنا نص الملعب، يعني ان احنا نحاول نستحوذ نص الملعب ونمتلك ونمسك كوره، والحمد لله قدرنا ان احنا نأدي، واللاعيبه ادوا اداء مشرف، قدرنا ان احنا نساعد الشعب المصري. مش شايف انه شرف لمصر ان في المباراتين بتاعتنا احسن لاعب في المباراه ياخد في كل مباراه ويكون مصري؟ الحمد لله طبعا، ده شرف لينا وشرف للمصريين كلهم ان احنا يعني ادينا اداء مشرف جدا في مباراه البرازيل، والنهارده بنلعب بطل العالم وقدرنا ان احنا نكسب الحمد لله، وعندنا مباراه مهمه ان شاء الله مباراه امريكا، وان شاء الله يعني احنا عندنا طموح ان احنا ان شاء الله عايزين نوصل نلعب الدور قبل النهائي ونوصل للنهائي ان شاء الله. مباراه امريكا من وجهه نظرك؟ اكيد مباراه صعبه، لان منتخب امريكا يعني ما عندوش امل، بيلعب ما فيش حاجه يعني بيلعب علشانها، فاحنا طبعا المباراه هتبقى صعبه جدا، فرقه كويسه، لكن احنا ان شاء الله يعني مركزين ان شاء الله، واحنا يعني فرحنا النهارده الحمد لله، فرحنا الشعب المصري، وبنفكر ان شاء الله في المباراه الجايه، المباراه الاهم والاصعب يعني ان شاء الله. محمد لو كنت تسمعني يا محمد ايوه هناك مداخله من الكابتن خالد عدنان. نعم سامعك زميل عدنان. هناك مداخله من الكابتن خالد بيومي، تفضل. ثابت ازيك؟ سلمنا على حمص وقول له الف مبروك. اتفضل. وعاوز اساله احساسه. بسلامة، بقول لك الف مبروك. الله يبارك فيك. قول له احساسك ايه وانت بتجيب الهدف؟ احساسه ايه وهو بيجيب الهدف في بطل العالم؟ احساسك ايه بتجيب الهدف؟ وجان لويجي بوفون احسن حارس مرمى في العالم. جميل جدا. في بطل العالم ايطاليا. طبعا اكيد طبعا. جان لويجي بوفون احسن حارس مرمى في العالم. اكيد طبعا، لكن يعني الحمد لله ده توفيق من عند ربنا سبحانه وتعالى، وده ربنا احنا تعبنا وربنا ادانا على تعبنا، والاهم ان بصرف النظر مين يجيب الهدف، اهم حاجه ان احنا الحمد لله نكسب يعني، فده طبعا ده مجهود كل الناس يعني. شكرا زميلي عدنان، وعوده سريعه للاستوديو التحليلي، خدنا اكتر من وقتنا هنا في